جيب السبته وروح. وبلو. وين الحاج؟ اروح اقعد، اروح جبت لك واحد المفاجأة اليوم. اروح. شو بابا؟ جهاز كشف الكذب. This is not a test. This is your emergency broadcast system. والله جبت لي ذا الجهاز كشف الكذب. عندك شحال انت تكذب عليا وتطلق لي في جنين، يبقى الكذوبه تخرجهم لك اليوم. الا ماكش داير فيا confiance. انا لا اكذب ولو كنت في الصين، ما نكذبش انا كاع، jamais كذبت عليك. شد شو ركب في يدك. شد. مانيش ندير بيها، لصقها بيدي. ركب ركب ما تخافش. ما تقطعليش الدم ولا هادي حاجة. نحيش الدم هذا، نحي الكذوبات بجنين. راني ركبتها. السؤال الاول، شحال راك متكيف من قارو تاع الدخان؟ عاد مازال ما بديتش نكذب صونات. وكنت راح تكذب، راني حسيت بلي كنت راح تكذب. غادي نشوف l'appareil تاعك ابوي واقيلا خاسرة. وعلو قول الصح. جوج غوار برك. زاد فان صونات. بالك راه بالك تصوني من الصدق، بالك كي نقول لك الصدق تصوني. مازال تكذب. راني مكيف واحد 520 قارو برك. ماشي بزاف. السؤال الزوج، شحال راك متكيف من قارو تاع زطلة؟ نص قارو برك. زاد فان صونات. انا قلت لك بلي عندي الحقيقة وهي راهي تكذب. l'appareil تاعك راهي تكذب. صوني تما كذب كذب. Normalement راني نكشفها. Normalement راني نصوني، ماشي هي اللي تصوني. L'appareil تاعك ابوي والله لا خاسرة، كاع ما تعرف تزعق. قاعدة تفرش فيا، باغي نقول لك كيت 5 كيلوات زطلة. حي قلت لك الصح. السؤال التالي فيه الرصاص direct. 25 مليون اللي قال لكم الشيخ جيبوها، شي درت بيها؟ زينا بيها القسمة. شفت l'appareil انحرقت من قوة الصدق. انا ما كذبتش. ما مش صدق، مش صدق. Tellement الايمان يخرج منك تحرقت l'appareil. لا لا حبس حبس ما تقتلش. لما نستشهد.